خرجني من هالدنيا. كان فعلك ودعوة من والدين، فرحة بيها والقلب حنين. واه لتوا راقدة؟ حياتي عليك بربي عليها فسدت عليا حلمتي. يا كنت تحلم بيا chéri؟ الحقيقة لا، كنت نحلم بانجلينا جولي. نعم؟ لا في خدمة راهو نحلم بها، كلفتني باش نشد لها ال comptabilité نتاعها. ال comptabilité نتاعها تذومر، جماعة يستناو فيك من بكري راهو. أنا جماعة تي هادية وبهاء، يا أخي نسيت أنت ماشي معاهم ما تعرفش تجيبوا سارة وريانة؟ هي تفكرتي. باهي هاني قايم. هاي هاك عايشك. بالله علاش يا كريم؟ جيتك بجاه ربي علاش؟ في طيارة قريب تخلط. خويا بهاء، خويا بهاء، قول صباح الخير، قول يا ربي العمل عليك، قول ربي وصلهم بالسالة. أولا الساعة الطيارة charter، ثانيا صيف ال retard ما ناش هاربين منه. كي ما تعملش retard ويهبطوا ما يلقاوناش. اختي هادي صلي على النبي، ولادك راهم ماهمش صغار باش يذيعوا، حتى فيسع نعمل دوش وهوب نقصدوا ربي. بالله صار سيادتك باش تدوش زاده. فيسع وراس خويا فيسع. خويا كريم مادامك هابط لتونس تهزني معاك، عندي الوالدة ربي يفضلها محضرت لي شوية عوله بتاع رمضان نهز نحطها في الدار. يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا. اي بابا وكيفاش باش ترجع؟ هاتو ندبر راسي، يا ناخذ اللواج يا نعمل stop في الخرجه بتاع تونس. وقل لي انت علاش ما تكلمش رفيق تو يرجعك؟ والله فكرة، هاتو نكلمه ونتفاهم معاه. قل لي بابا الوالدة شنو حوالها؟ مواظبه على دواها؟ stop. هيا باهي. stop يا ودي، قلت لك stop. شوف خويا كريم، قعد موضوع واحد ما حكيتش فيه انت وسي عميرات. بالله العزيز جيتك بجاه ربي كمل نجدوا على قداش صباح المعدنوس اليوم، خلينا نفصلوها يا ولدي زرب روحك. كان جيت تعرف قداش توحشتهم انا ولادي. نعرف يا اختي هادية، نعرف الكبده نعرفها، عندي صدري ونعرف. والله اخوك بت في ليلة البارح، بت في ليلة للمصبح. يا كريم ما مشيتش. انا ماشي. أوه. عميرات شو حكاية امك راني مانيش ناسيها، هاتوا نشوفوها بابا. يا ودي ادخل. راني دخلت. هاي باب نجيب يا خويا مرحبا، اتفضل اقعد اتفضل. وينك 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 هالغيبه يا خويا؟ والله هاني غاطس جمعه كاملة وانا نقرا في الجريدة. الحق ما في باليش بيك تعرف تقرا. نقصد بلا شكل. نجيب اسمع اش مكتوب. قال لك مصالح المراقبة التابعة لوزارة التجارة مجندة ضد الغش والاحتكار في سيدنا رمضان. برافو برافو برافو، يعطيهم الصح. وانتي شنو تعمل؟ شوف يا سي بوراوي، انا ما نغشش بالكل، لا في رمضان لا في غير سيدي رمضان. تي لا، تي نقصد ماكش ناوي باش تعمر الحوينته، ماك تعرف الدولاب في سيدنا رمضان يدور مليح. نعمر الحوينته؟ باش نعمر الحوينته سي بو؟ حتى زوز كرنيات مشاو بها بها، والطرف الفلوس اللي لميتهم بح. نجي محسوب انا اخوك وماكلين الماء والملح مع بعضنا، وشهر رمضان شهر فضيل، وانا قررت باش نعاونك. بوراوي باش يعاوني، الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. اي سامحني سي بوراوي، كيفاش باش تعاوني؟ معناتها تشد معايا الحانوت؟ لا، طول عشية نقول لك، هيا بخاطرك. باهي باهي، هتا نشوف مع ابوك ونقول لك. ها ايش بيه مروان؟ قعد وحده مسيكن، رمضان زادم عليه، يحبنا نمشيو بحذاه الايامات الاولى على الاقل. كيفاش قام؟ انا ماك تعرفني رمضان ما نحبش نتحرك من داري. ما هو تعارك مع مرته ومشات لله الشابة غضبانه في دربوها. صحة لأمه. لا معناها هو هي مراة بشهيدها ومتثقفة وبنت عائلة، ما زالت تغضب في دار بوها. يستاهل، ما هو صحح راسه وخذاها. عسلامة يا ناجي. أهلا بسي كريم. عسلامة. سي كريم ايش فيك بطيت يا أخي؟ اش باش نحكي لك يا ناجي، ثنية كاملة وسي عميرات وسي بهاء يتعاركوا لي. سي كريم تبارك الله على كرهبتك ايش تهز؟ انت ما عندك مريت، اجا معايا اجا اجا. شوف ها، وهذا يا سي رفيق لقيته طايح en panne هو وعميراتهم. ام رفيق؟ لا ام عميرات، ما مشيت انا وعميرات باش نجيبوا من عندها العوله بتاع رمضان، يا اخي شدت صحيح باش تجي معانا. هيا يا رفيق فيسع فيسع، هاي هبط ال bagage وهبط المونه نتاع عميرات وخليني نرجع الكرهبه للكيوسك فيسع. تبارك الله تيهام كبروا. شنو اختي هنا؟ تحبهم يقعدوا صغار؟ c'est mon cousin وحيد هذا؟ oui، وهذيك ال cousine ساره. Salut tout le monde. ليه عادة توا يلزمكم تتعلموا تتكلموا بالعربي. حتى انا قلت لهم في تونس تتكلموا بالعربي. هيا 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 جيو معايا نوريكم بيتكم، مساك الرام تعبين من السفر. شنو تعبين؟ نلقاوهم يستناو في المطار، كيما هو الطيارة جات في الوقت وسي كريم عمل retard. تبارك الله تبارك الله، خمسة وخميس الدار تمليتة. اي جو حطينا نحب كان اللمة. ماما ماما يا اخي شبي بابا تا ولا جاي؟ هذاك المغبون جاي فك الخردة نتاع رفيق ونولي العشية وشوف وشوف يا خلاتشي. يا امي فاش قام؟ فاش قام القضية هذه كل؟ كان جت مرتك تعرف تحل حلالم وتقص النواصر وتحل الرشتة وتخلط البسيسة وتحول الكسكسي وتقطر الزهر، راني متهني عليك شدة داري. اش خص كان جات عندي السلعة هذه الكل راني غوصت. يا هاو رفيق خلط. رفيق يا اخي وين عميرات؟ هاو خالته رايا، هو خالتي ربح. ربح حماتي؟ ايه مادامكم ما تسألوش عليا هاني جيت. أمي ربح توحشتك. حتى أنا توحشتك توحشتك يا وليدي، راني توحشتك أنت ووليد عميرات. يا لالا عليك الوليد، يا لالا عليك الغزيل، يا قنوشو يا قنوشو، راك فردك عيبة يا وليدي. أمي أمي. نعم. نقدم لك شادية. نتشرفوا بنيتي. وانا ما توحشتنيش امي ربحه؟ كلام هو راكي كنتي مرت ولدي الغالي. هيا هيا بناتي هزي وري لي بيتي، هزي الثنية والخردة نتاع هالسيد تعبوني. بيتك؟ هي ما قالكش عميرات ماني ناوية نعدي بحذاكم ايامات. اي مرحبا بيكم يا ربح. هيا زوز اتنوصلك انا لبيتك. عايش بنتي يفرحك. ايش يقولك يا اخي كيفاش تجيب امك معاك وما تقوليش؟ تي هي شدت صحيح قالت لازم نجي معاك، وكيف شاورت خويا كريم قال هي لازم تجي معانا. وانا عسكر كرذونه ما تشاورنيش انا. تو ما تعرفش امي شنو نعرفها؟ من علي نسال فيك انا. شد شنو هي؟ ماني بعت الفلوكه، لميت لك تفتوفه روايس مال تعمر بيهم الحانوت في سيدي رمضان. بوب الله يرحم والديك، ربي يخليك، انت الصاحب ولا لوح؟ صدقني ان شاء الله ربي يقدرني باش نرجعهم لك وفوقهم بوسه. مش مشكل ناقي، اخوه نحنا وماكلين الماء والملح مع بعضنا، وان شاء الله ليلة العيد ترجع لي روايس مالي ونقسموا المربوح. سارة ناقي ما تحط شيء في بالك، انا الحقيقة نتاع ربي كنت باش نسلفك الفلوس، اما كي سمعت كلام ماو تونغ بدلت راي. وشكون هذا سي الماس سي تونغ هذا؟ شرى من عندك الفلوكه؟ هذا يكتب كتاب احمر كله نصايح، تعرف شو يقول؟ ما تعطينيش حوت، ما تعطينيش حوت، اما علمني كيفاش نصطادها. زايد بحر. يا ناقي يا ناقي شبيك ما تحبش تفهم؟ التفتوفه هذيك باش تقف بها على ساقيك، والمربوح نقسموه. اش قاولك خويا؟ اش قولي؟ اش يقول الواحد وصبعه تحت زرستك؟ صحيح هيا مقيلة بحذانا. اسمع انت، اقرب اقرب يا اخي، كيفاش تجيب امك معاك واحنا ضياف؟ البيت سخون وما نجمتش نرقد. يا حليلي، يا هي عندكم في بيتكم نسمة شر. امي على راحتك، راهو كان تحب حتى قيل هوني، البيت بيتك. في بيتنا؟ ما نحبش نقلكم. ليه؟ وه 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 ما فما حتى قلق. هي وانتم وين باش ترقدوا؟ انا ماشي للبحر مع وحيد. هيا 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 هيا. مالا نقول لك نومة هانية امي ربح. استني استني الساعة، ما تقوليليش اش بيه ولدي تسلم الضعف. يا اخي انت لاهية بيه ولا مهملاته؟ واه يا اخي انا مستانسه نهمل راجلي، انت هذاك عود وانت تعرف حتى من ولد وحيد طلع له. به خوتي وانتم مش بيكم حنين طانين الصيف الكل في دار الناس، علاش ولدي ما يمشيش يرمضن في دويرته؟ مش خيره؟ بحذا ميمته؟ اي بحذا ميمته خير من اللي يقعد يتلاوح عند البراينيه. هذوكم ما همش براينيه، واحنا في دار اختي، وانا ما نصورش اللي ولدك عميرات باش يتشكى من خليعه كيما هذه. وتوا امي ربح نقول لك اقعد قيل قبل ما توفى النسمه. عجبكم ال voyage؟ اي ماما برشا برشا، مش هكا ساره؟ اي. Alors بابا اما لا قلق هوني. شكون قال لك؟ يا اخي ما تعرفش با تي كل يوم يبعث لها mail. اي oui قلقت. اش حاب نقول لك، لليوم ما نجمتش نتاقلم مع المحيط نتاع سي كريم. بالعكس الساعة كريم ديما فرح بنا ويبشبش بوك. بابا c'est quoi يبشبش؟ يبشبش c'est-à-dire كريم حاسبني القطوسه نتاعو voilà. Alors les jeunes bien installés يكمل عليكم. يعيشك بربي يا كريم، كلمهم بالعربي، هيك فرصة باش يتفكروا الاخت الجدود. عليه ماما ساعة بالعكس، انا نتكلم بالكدا تونسي. انا بعد ساعات نقلب لك لي. مش مشكل يا سارة، ساعات كي تقلب الكلام يتفهم خير. ريتش حكيت لك؟ فهمتني عادة؟ تقول قاتلت لها ولدها بالشر. وسع بالك يعني، ما هي المرأة كبيرة. هكاكا فين تراني تشت معسلي كبتي. نقول لك حاجة، ملي عرفته يتغزل عليا. قطعي جيد. يلل عليك الكنة العزيزة الغالية، ما تتصوريش قداش توحشتك. حياة ربي يكمل عليك بالوخية نتاعك. عايشكم يا ربح، ربي يفضلك. راهي حنينة ومجدية، ربي يكثر منك الناس. يا خيتي يا خيتي يا خيتي قداش نحبها، راني نحبك راني نحبك. أمي رقدت مليحة؟ اي رقدت مليح، الحق متاع ربي حشمتوني على روحي. بربي فاش قام؟ فاش قام تشدوا فيا الصحيح باش نرقد في بيتكم؟ انا بنتي ما عادش تحلفي عليا. انا وانت شيحت شعرك مليح؟ ترى نشوف. لا ماهوش مشيح مليح، هات هات نشيح لك، هات. اسمع، تعرفش كيفاش ادخل لبيتك على الهواء. هاي هاي. ريتها ما وش تعمل؟ ريتها والحق المرأة ناس مليح. عندك الحق، ما تعرفيش مليح. بالعكس هناء، انا وين نراها تظهر لي قد قد، وليه والله ظهر فيها تحبك برشا. بالكشي انت مش فاهمتها مليح. استنى هاني جيتك. شد كول. شنو هذا؟ طاجين بالمخ، ماك تحبه. يعطيك الصحة. والقرطاس هذا شنو فيه؟ هذاك طرف كبدة من البارح، ما حبتش تهبط لي، كان كي ذوق منها ولدي الغالي. ومشوية؟ ايه كيما تحبها انت بالضبط. قريب لا تنسيني العظمة العربي المروبه. زاده ما تقوليش دستها في شونك. تعرف حياة سارة وريان عملوا جو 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 في البحر ما نحكي لكش. صحة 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 بحبيحة. يعطيك الصحة. طيرتوا شي وحشة من الأولاد؟ بالله يا حياة شنية الوحشة اللي طيرناها؟ احنا حبينا نهبطوا للشط وفمي، ولا السي كريم فرض روحه معانا. هاو طش هذا هاو غرق الاخر هاو. شنو هي الوحشة اللي طيرناها من اولادنا؟ يابا يا خويا مازالوا قدامك راهو جمعتين كاملين، تو تشبع بيهم الاولاد. غيان شكون يدوش قبل؟ كيما تحب سرورة، تحب تبدا انت؟ باه. حقا ردوا بالكم يا الاولاد، ردوا بالكم تخليوا بوكم يدوش قبلكم، راهو كي يدخل الدوش ينسى روحه جملة، نبداو ساعات بالساعة نستناو فيه، ولذا انا باش نسبقكم. بابا خديمه هكا tonton. صدقتني توا؟ Non, c'est au contraire. انا je le trouve très sympa, tonton كراي. قلت لكم ريان ولد امه. كي عميرات وكي وحيد. هكا هو انتم عاد جيبوا الاولاد وبعد ما تنجموش تسلموا فيهم. تعرفش ايش قال كونفوشيوس في النظرية نتاعو؟ ليش قال؟ قال يا ماما هاي مشيو نعملوا تحريشه لا تراسينا في محاضرة نتاع الصغبان. نجي ça y est ليستا ça y est، اما زيد ثبت امان عايش خويا بوب، ثماش حاجة ناقصه. ناقصه ريحه رمضان يا صاحبي. العطر ما لازمناش نبيعوا لل client بركة، حتى للحواس نتاعو. حتى الحواس نتاعو. سامحني ما فهمتكش كيفاش؟ مثلا الخشمو نبيعوا له البسيسه الفاوحه، لفاحات العربي بنواحه، الخبز المبسس، papier mouchoir، والعينيه نبيعوا له الزلابيه، المخارق، المالح، الغلة بنواحه، والوذنين نبيعوا لها وذنين القاضي، والوذنين نسمعوها الاشهار العربي. نعم الاشهار العربي. اي اجا منا وذوق البنا، زبدة بالبن مصنوعة بفن، بسيسة عال تروي العطشان، مخارق باجة وصلوا قبل الدجاجة، حلال بالدبابش لا تحكي لا تناقش. يا اخي بالمنجد جبتوا البسيسة العربية؟ ناجي قداش الحلالة؟ لا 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 سامحونا، هذا lancement سلعة رمضان، مازال ما جا شيء، اتوك تجي السلعة نقرا لكم حسابكم. اش قولك نقي؟ وحدك يا بوب. اما تعرف يا بوب، اولا جوعتني، ثانيا يلزمنا نشريو السلعة، ثالثا منين؟ سهل ياسر، من غدوه نطلعوا لتونس ونسلعوا من الاسواق بال gros، اما يلزمنا ندبروا فاش باش نهزوها السلعة. نكرو سمي شي درتها شليله ومليله، ما لقيتش حتى mécanicien يمشي معايا باش يصلح لي الكره. تعرفش كيفاش؟ اش قاولك ندبر لها mécanicien ودوب ما تحضر نكلمك تجي تهز. اي فكرة، ما نحبش نتعبك خويا بوراوي. تعبك راحة سي رفيق. مالا تعرف كيفاش؟ ايجا معايا خلي نوريك وين طاحت بيا الكرهبه en panne. ليه مش بعيدة، حكاية نتاع 3-4 كيلومتر من هوني راه. و ها حقا كيفاش باش نكركروه؟ تو نكلموا الزورو يزيد كركرها. الزورو نتاع ال fourrière؟ تيما قدم استقالته ولا يخدم لحسابه الخاص. باهي من نقي سمي ساي. ريتها ماوش عملت لي في العشي، قعدت لاصقتني، قال شنو ما طيرتش مني وحشة. ليه واللي زدت طيرهالي اللي بدت توكل فيا قدام الناس الكل، زعما تبشبش بيا. امي هذيك ماك تعرفها على نيتها. انت اللي على نيتك، في بالك هذيك اش عملت؟ فرتت لي ال glace وعادت توت الحوايج على كيفها. والله يعطيها الصحة. يعطيها الصحة، يعطيها ألف صحة اللي دكت لي حوايج اللوطة وحطت حوايج سيادتك الفوق بحذا حوايج وحيد. ربي يفضلك ليا يا ميمتي، هي هكاك نلقى حوايجي فيسع وما نتعطلش. والعولة متاع رمضان المتسبة بها فضحتني عليها في ولدي محروم من المحمصة والحليلم والشربة والبسيسة. اللي يسمعها تحكي يقول انا حرمتك ومعيشتك على العظام والشكشوكه. انا بالقديد امان حتى نتي. قل لي حياة يا اخي فاش قاعدين يوتوتوا من قبيلة؟ هذيك تشكي له من امه، تحكي اللي هي عامله فيها. عجب، ساعة خالتك ربح تظهر امرأة عاقلة لا تخبش لا تدبش. يا خويا يا خويا، حكاية الحماة والكنة هذية تقولش عليها توجدت مع بنات سيدنا آدم. عندك الحق، عمري ما ريت حماة كيفها. Salut salut. يا بها يا خويا، تتاي برد وانت توا ما شرفتناش. ماك تعرف خويا كريم، انا بعد العشاء نحبك المشوار وحدي ياك. قل لي هادية، ساره ويني؟ خرجت تعمل في marche. هاي ساره طلعت ممخوطه من خشم بوها. الاثنين يموتوا على المارشه. خرجت هي وريان؟ ليه ريان خرج؟ لا بها ريان خرج هو ولدي صدري، مشاو على الموتور باش يسهروا في الحمامات. شنو؟ ولدي ولدك على الموتور في الحمامات وانت تشرب في الداي. ما ابرد دمك يا كريم، ما ابرد دمك. خويا بهاء، ولدك يلزمو يتفرهد راهو في vacances، وزيد متهنى خويا. انا ولدي صدري راهو منضبط ياسر في السوقان، لا عنده لا هيجه لا دبر، لكن تكبري هذيك لا تزقزيق بين الكراب لا سوقان فوق المادة، il est très réglo، مش خاطر ولدي. قل لي على الاقل عندهم شي كاسكوات. اوي كاسكوات تشاري له اربعة انا. تو تعرفني يا هادي، ريحه الموتورات ما نحملهاش، انت كيفاش خليته؟ حتى انا ما نحبهمش الموتورات، اما كرايم شد صحيح. تو بجاه ربي يقولوا لي يا اخي انا ما عندي. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الاقل عندهم شي كاسكوات. oui كاسكوات تشري له اربعة انا. تو تعرفني يا هادي، ريحه الموتورات ما نحملهاش، انت كيفاش خليته؟ حتى انا ما نحبهمش الموتورات، اما كرايم شد صحيح. تو بجاه ربي يقولوا لي يا اخي انا ما عنديش ولد، صدري شنو؟ ما ولدي كبتي نخاف عليه زاده. الله يهديك يا كريم، الله يهديك، هذاك شو نقول لك. الله يهدي الجميع ان شاء الله. صح عليكم، محلاها هاللمه. ها عجبكم التاي؟ ايه يعطيك الصحة يا امي ربح، تبارك الله عليك. لا ربح، تفضل بحذانا. يتفضل عندكم كل خير، ما نحبش نقلقكم. اها كيف تقلقنا؟ راك ضيفتنا العزيزة، راك مبجله ومكرمه. حاضر يا سيدي، اما على شرط نحب نمشي نقعد على كنتي العزيزة الغالية، راني متوحشتها، راني متوحشتها، متوحشتها، تقول عندي عام ما ريتهاش. والله عندك يا امي، عندك. عايش ولدي. صح عليك يا هناء، حاسدتك في حماتك. بربي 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 شكون كيفي قاعدة في وسط أعز ناس على قلبي. يا لالو لالو. حمدوتي تزيد تنقص شوي توتة من التلفزة باش نجم نسمع مليح. وهكا ça va؟ واه انا قلت لك نقص من التلفزة شوية، مش طفيها فرد مرة. ماني نقصت حتى الاخر، ما قعد لي كان باش نقرا على شفايف الممثلين شنو هي الهدرة. يا اخي طلع المسلسل تركي. انا مش على حاجة راه، اما شو داري كيفاش تعبيت. يا اخي انت كاريه الدار بالراس كي l'hôtel. بسم الله بسم الله بسم الله. عميرات عميرات قوم. شبيك شبيك شبيك؟ حلمت حلمة خايبة، مدلك اسمي برا. اوف اوف اوف. تو لازم تقيمني تو. تجيب لك اسمي يا مانك. شكون؟ شدي هاوك اسماء، اشربي ورقدي، علاش تقومي فيه من النوم؟ نني بابا نني. امي ربح اش تعمل هوني؟ شي بنيتي نفركس على النسمة. دارنا تملا وتفرغ، راهي مضيافة النسمة وبحر يهبل والرملة حرير، تروي كل الحكايات.